بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان رسالة إلى وزير التعليم التركي الدكتور يوسف تكين. بداية تعظيم سلام وتحية واحترام لهذا الوزير العظيم الذي أعاد الروح الإسلامية للطلاب المسلمين في تركيا، وأعاد للمدارس التركية سابق رونقها. ونحن نشاهد هذا العام الاحتفالات بدخول شهر رمضان الكريم في المدارس التركية، وتزيين المدارس والأغاني والأناشيد الإسلامية وتعليم الطلاب الإسلام. فهذا الوزير أحدث ثورة كبيرة جدا في تركيا. حبذا لو أن هذه الثورة تصل إلى الجامعات التركية، لأن حزب الجامعات التركية لا يزال يعلن الحرب على الدولة التركية. حزب الجامعات في تركيا، هذا الحزب الذي في الجامعات يدار من قبل جماعة ولوبي سيرانيك حتى اليوم. فحبذا أنه من بيدهم الأمور في الجامعات التركية أن يتعلموا، أو أنا أناشد الرئيس التركي أردوغان أنه يضم المجلس الأعلى للجامعات لسيادة الوزير يوسف تكين كي يضبط الأمور المعوجة داخل الجامعات التركية. فهي تحتاج إلى ثورة، لأن هذه الجامعات إن لم يتم إصلاحها وتعديلها ستسقط تركيا، لأن هم نفس هذه الجامعات هي التي أسقطت السلطان عبد الحميد، وطلاب الجامعات هم الذين قادوا الثورة وخلعوا السلطان عبد الحميد، وهم الذين أسقطوا الدولة العثمانية. وهم طلاب الجامعات الأتراك هم الذين جاءوا مع العصابات البلغارية واليونانية ومع مانويل قراسو والماسونية الباطنية من سالونيك، واحتلوا عاصمة الدولة اسطنبول. لم يحتل اسطنبول لا الجيش البريطاني ولا الفرنسي، إنما احتلها شباب الجامعات الأتراك، خريجي الجامعات الفاسدة في عهد عبد الحميد. لأن الناس بتسأل، احنا نظام التعليم في عهد عبد الحميد خرج لنا ماذا؟ خرج لنا أنور ونيازي وطلعت وجمال باشا، وخرج لنا من أسقطوا الدولة العثمانية. نظام التعليم في عهد السلطان عثمان اللي هو مؤسس الدولة العثمانية خرج لنا الجيل العظيم. نظام التعليم في عهد الوزير نظام الملك أسس لنا الدولة السلجوقية والدولة الأيوبية والدولة العثمانية، يعني العثمانيون والسلاجقة والأيوبيين في مصر. كل هؤلاء، كل هذه الثورة وكل هذه الدول أسسها وزير تعليم اسمه نظام الملك. فالأمر في الجامعات يحتاج إلى إصلاح عاجل، هذا أخطر من أي عدوان أجنبي. هؤلاء الجامعات الآن هي التي سوف تسقط تركيا للأسف الشديد إن لم يتم التدخل واختيار رجل أسد مثل الدكتور يوسف تكين يصلح ما عوج فيها. هذه جامعات أم لمهمتها تعليم الرقص. يعني أنا أرى أن الجامعات مهمتها الآن المهمة الأولى تعليم الرقص. فالأمر يحتاج إلى تدخل عاجل وإصلاح الجامعات. وحبذا سيادة الوزير يعني يوسف تكين أو يكون رجل قوي مثله أسد هكذا يصلح هذه الأمور. فتحية احترام وتقدير للدكتور يوسف تكين، وتحية احترام وتقدير للرئيس التركي أردوغان الذي اختار هذا الوزير العظيم وعينه في هذه المهمة. بداية أقول للدكتور يوسف تكين، أنا سأموت وأنت ستموت، وأنت مؤرخ وستفهم ما أقوله، لأنه من ميزة المؤرخ أنه لا يكون أسير اللحظة التي يعيشها، بل المؤرخ يعني الآلاف السنوات ينظر لها كأنها يوم. المؤرخ لا يكون لما يكون في منصب لا يرى أنه مجرد موظف. أنا والله لما كنت وزير تعليم أقمت المناسبات الإسلامية وأصدرت تعليماتي بأداء صلاة الجمعة في المدارس ومن جاء بعدي أفسد. لا، المؤرخ لا ينظر هكذا. أنا أقول الآن للوزير يوسف تكين، بعد عمر طويل لك وبعد أن يتوفاك الله وسيتوفانا جميعا، هل تريد أن يكون اسمك بجوار نظام الملك، الوزير نظام الملك الذي أسس جامعات ومدارس ونظام تعليمي بنى لنا الدولة العثمانية والدولة الأيوبية في مصر ودولة المماليك في مصر وأنقذ العالم الإسلامي، أم مجرد وزير موظف جلس على الكرسي عدة سنوات أصلح في أمور وقتية وجزئية ثم بعد ذلك ينساه الناس؟ الشخص المهم لا يكون رئيس الدولة ولا الوزير ولا قائد الجيش، ولا الشخص المهم هو الشخص الذي يغير التاريخ. لدينا الإمام البخاري لكان وزيرا،
ولا كان قائد جيش. لكن الإمام البخاري بكتابه صحيح البخاري لا يزال حجر عثرة أمام الفرق الباطنية الموجودة في تركيا والعالم الإسلامي حتى اليوم. زي كل يوم يشتموا في الإمام البخاري. أنا لما قرأت صحيح البخاري وجدت هذا الكتاب مصمم للرد على الباطنية أو التي يسمونها الماسونية. وذلك ملالي إيران كل يوم يشتموا في البخاري، كل يوم. الملالي في العراق كل يوم يشتموا في البخاري، صحيح البخاري. هل أحد يشتم فيه كتاب الموطأ الإمام مالك؟ لا. هل أحد يشتم فيه كتب الإمام أبو حنيفة؟ لا. لماذا البخاري؟ لأن البخاري هو حائط الصد ضد الباطنية، ولذلك رموه في الشارع وطلعوا فتاوى بتكفيره وزندقته وغير ذلك. لكن البخاري أنقذ العالم الإسلامي بكتابه صحيح البخاري. يعني لولا كتاب صحيح البخاري كان الإسلام تغير كثيرا، كان حرف كثيرا، وتاريخ الرسول كان زور، هو أصلا زور، ولكن كان التزوير يعني بكارثة. كم قرن مرة حتى وكم سنة، عشرات السنوات تمر حتى يظهر لنا الوزير نظام الملك ليكمل ما بدأه البخاري، ثم عشرات السنوات تمر كي يأتي شيخ الإسلام ابن تيمية ويجدد مشروع نظام الملك ومشروع صحيح البخاري في التصدي للباطنية. عشرات السنوات كي يأتينا السلطان العثماني ياووش سليم رحمه الله. فأنا أقول لسيادة الوزير يوسف تكين إنه أنا نظرت في أمر التاريخ، وكل إنسان منا عليه أن يختار لنفسه بين هذين النموذجين. نظرت في أمر التاريخ فإذا الناس نوعان. التاريخ كبناء، في إنسان يقرر أنه يكون القواعد والأساسات لهذا البناء، وفي إنسان يقرر أن يكون طوابق في هذا البناء، وفي إنسان يختار لنفسه أن يكون مجرد طلاء للحوائط الخارجية لهذا البناء، والبعض يختار أن يكون أوساخا لتلطيخ هذا البناء. فإذا نظرت إلى أبو بكر الصديق رضي الله عنه وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان الخلفاء الراشدون الأوائل الثلاثة، ستجدهم هم أساسات هذا البناء. ليس العبرة أن أبو بكر حكم سنتين، أبو بكر حكم سنتين فقط. الشاه إسماعيل الصفوي الذي حكم إيران وأسس الدولة الصفوية ونقل إيران للتشيع حكم 20 سنة ومات شاب صغير عمره 36 سنة فقط. إذا أنت سألت اليوم أي أحد في المغرب، في مصر، في تركيا، كله يعرف الشاه إسماعيل الصفوي. وإذا سألتهم عن أسماء حكام آخرين لإيران لا يعرفون. الكل الآن يعرف اسم السلطان ياووش سليم، حكم كام؟ 8 سنوات فقط. هناك سلاطين عثمانيين حكموا 20 سنة ولا أحد يسمع بهم أصلا. فليست العبرة بكم قضى هذا الحاكم في منصبه ولا هذا الوزير كم قضى على كرسيه، إنما بهذا الشخص لما جلس على كرسيه كم حدد أنا مجرد موظف، هذه أمانة أسلمها لمن يأتي بعدي، أنا حاكم هترك الدولة بشكل جيد أسلمها لمن بعدي، أم أنا سأترك أثرا إلى يوم القيامة. فهكذا فكر ياووش سليم لما ضم مصر وضم كذا ولما دمر الخطر الصفوي. وإلا كان اليوم القرآن يشتم ويلعن على مساجد في تركيا وفي مصر وفي غيره، وكان الصحابة تشتم وتلعن، وكان يعني مش عاوز أدخل يعني في بابك الخرامي والجماعة اللي كانوا الرجال يلطون ببعضهم البعض. وهذا حدث في مصر في عهد الخليفة الفاطمي الحاكم بأمر الله، وحصل في الجزيرة العربية في حكم القرامطة. يعني المقصود هنا ان الشاه اسماعيل الصفوي نحن ضده، ولكن هو ماذا فعل؟ غير التاريخ، لأن هو ما كان نظره قصير إلى أنه أنا سأحكم إيران وخلاص. لا، احنا عندنا المماليك في مصر باستثناء قطز وبيبرس والخليق وقلاوون، يعني باعتبار السلاطين العظام من المماليك، لكن هناك من ظل سنوات طويلة ماذا فعل؟ مجرد موظف، حاكم موظف. فالآن أنا أقول للدكتور يوسف تكين أنت عليك أن تتخذ قرارا سوف يحاسبك الله عليه. هل أنت ستكون وزير موظف أم وزير تعليم يؤسس دول؟ الذي أود أن أقوله أنه التعليم في تركيا فيه مشاكل جوهرية. فهل نكتفي بحلول وقتية صحابة صيف لما تتغير الحكومة أو يتغير رئيس الدولة كل هذا يتبخر، أم يتبع الوزير سياسات تبقى إلى يوم القيامة بإذن الله؟ لدينا نموذج
الحاكم أو للمعلم أو للأستاذ الوزير التعليم اللي أحدث أثرا باق إلى يوم القيامة، وهو والي العراق في الدولة الأموية الحجاج رحمه الله، الحجاج الأموي الذي نشر الإسلام بين الأتراك. طبعا الآن في كتب التعليم التركية مزورين في وزارة التعليم التركية التزوير، أن الذي علم الأتراك الإسلام والدولة العباسية، ده تزوير. حبذا لو وزير التعليم التركي يصححه. قادر المسؤول يتكلم في هذا عيب كبير يعني. الحجاج هو الذي نشر الإسلام بين الأتراك وبين الباكستانيين وبين الأفغان. فاحنا بنتحدث عن السلاجقة. من علم السلاجقة الإسلام؟ الحجاج. من أدخل العثمانيين الإسلام؟ الحجاج. من أدخل الباكستانيين وكل الدول الإسلامية التي نشأت في باكستان وأفغانستان والهند؟ بفضل الحجاج، وهو كان والي، يعني لا كان خليفة ولا سلطان ولا شيء. فهذا الحجاج أثره باق إلى يوم القيامة. والإصلاح الأهم للحجاج في مجال التعليم رضي الله عنه وأرضاه هو تنقيط القرآن الكريم. سيدنا الحجاج كان يمر في السوق فوجد أطفال يخطئون في قراءة القرآن الكريم. أنتم تعلمون أن اللغة العربية الحروف لم يكن عليها نقاط. يعني مثلا في قوله تعالى: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلها. فالباطنية في زمن الحجاج قالوا: أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر علي بن أبي طالب أن يخلق مثلها. وهذا اعتقاد الباطنية حتى اليوم، أن علي هو الخالق لهذه السماوات والأرض. فالحجاج هنا ما قال لا أنتم تقرؤون بشكل خاطئ، لا، هو قال سأضع حلا لهذه المشكلة يبقى إلى يوم القيامة. عمل لجنة وقال لهم أنا أريد حل يبقى إلى يوم القيامة. فقالوا تنقيط القرآن الكريم، وفعلا قام بتنقيط القرآن ووضع أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على، فوضع حركة فتحة على الياء، بدل هم لو كان ترك الأمور كانوا قالوا هناك قراءة بأن علي وهناك قراءة بأنه على. هذا يرينا رجل الدولة لما يكون ينظر للتاريخ بعدما أموت ماذا سيحدث. فاليوم جاء حكام ضعاف، حتى الشيخ إسماعيل الصفوي حكم العراق، وحتى جاء ملالي إيران وحكموا العراق. هل استطاعوا أن يزحزحوا القرآن ويغيروا في التشكيل الذي فعله الحجاج؟ لا. علما أن الحجاج عندما قرر تنقيط القرآن الكريم خرج المشايخ اللي هم عقولهم بسيطة ونظرهم ضعيف ونظرهم قصير وقالوا لا يا حجاج لا تفعل، هذا خطأ يا حجاج. وهم اليوم كلهم تلاميذ الحجاج. أولا تشكرون الحجاج الذي علمكم؟ ثم أنتم تسيرون خلف الباطنية وخلف لوبي إيران اللي رابط حبل في رقبتكم وسحبكم تشتموا في سيدنا الحجاج الذي لولا وقفة الحجاج لهدمت الدولة الأموية ولا كان اليوم لا في قرآن ولا في سنة. ولذلك هم يلعنون ويشتمون في سيدنا الحجاج، هذا الرجل الرحيم العادل. أي دولة حد بيرفع فوجها السلاح بيتعامل معاه. واحد جاي هم ذهبين يقتلوا الحجاج وتمردوا عليه وحاربوه 80 معركة، كان يعمل ايه يعني الحجاج؟ يقول لهم اقتلوني اقتلوني. فالمهم الذي أود أن أقوله أن الله سبحانه وتعالى شرف الحجاج. الحجاج حكم 20 سنة، الحجاج كان والي 20 سنة فقط، كان والي، لا كان خليفة ولا كان كذا. انظروا للأثر الذي تركه، فهو أصلح إلى يوم القيامة. فالذي أود أن أقوله لوزير التعليم التركي يوسف تكين: قد أنعم الله عليك وأعطاك هذا المنصب وجلست على هذا، وهذا أهم وأخطر وزارة في تركيا، لأن هذه الوزارة هي التي أثرها يمتد عبر التاريخ. فتخير لنفسك يا سيادة الوزير، أنت لديك مشاكل بنيوية في نظام التعليم في تركيا. هل ستقول الوقت غير مناسب ومن يأتي بعد يصلحها، أم تحدث أثرا وإصلاحا يؤسس لدول مثل الدولة السلجوقية والدولة العثمانية والدولة الأيوبية ودولة المماليك في مصر؟ فالذي أطلبه من وزير التعليم التركي أولا يجب أنه مدارس الإمام والخطيب تبدأ من الصف الأول الابتدائي. ليس أنه طالب يجلس إلى سن 10 سنوات لا يصلي. للأسف في تركيا لا يعلمون الأطفال الصلاة ولا الوضوء إلا بعد سن 10 سنوات. في حين أنت لما تذهب إلى السويد تجد أنهم يعلمون البنت أن تخلع ملابسها عارية وهي في سن 3 سنوات
امام زميلها وتنزل حمام السباحه. ليه يعني بتعلموه حمام السباحه؟ يعني الناس اللي عايشين في الصين مثلا ولا في منغوليا ولا ما تعلموا السباحه اصلا، يعني مش قصه يعني. ولكنهم يعلمون. لماذا هم حريصين على درس السباحه ورياضه السباحه؟ لان هو يريد ان الفتاه تتعرى. انت تريد ان الفتاه ترتدي الحجاب، هو عنده دين، ويعلمه للاطفال في السويد من سن 3 سنوات. فكيف انه في تركيا يمنع الطالب من دراسه الاسلام من السنه الاولى الابتدائيه؟ المفروض من اول سنه. انا انقل هنا ما قالته الدكتوره سهير السكري رحمها الله، وهذه كانت مترجمه في الامم المتحده وخبيره، وقالت هي قرات، وهي المراه تربت تربيه علمانيه. قالت انا قرات تقرير انجليزي قال انه سبب قوه المسلمين هذا الجبار اللي اسمه الدوله العثمانيه، وجدنا ان سبب قوه هؤلاء المسلمين في القران الكريم. فاسسوا مدارس قالوا لازم نلغي تحفيظ القران الكريم. ولذلك تعالوا نسمع ماذا قالت. بعدين قريت كتاب اسمه ميليتنت إسلام، الإسلام الثوري، لواحد اسمه جيسون. الإنجليز في منتهى الذكاء حسب الكتاب ده على فكرة كان الراجل كاتبه عن تقرير كان محرم توزيعه لمدة 75 سنة. يا الله. فجيسون كتب قال إنه قبل ما الإنجليز والفرنسيين يستولوا على الدولة العثمانية عملوا دراسة ايه سبب قوة الفرد المسلم اللي عنده قوة جبارة ادت الى انه المسلمين غزوا العالم من المحيط الاطلسي الى مشارف فيينا. وجدوا انه طفل المسلم من وهو صغير من 3 سنين ل6 سنين بيروح الكتاب وبيحفظ القرآن. عندك طفل عمره 7 سنين جبار، قرآن فيه 50,000 كلمة. فتخيل القدرة بتاعت الطفل. فجوم الإنجليز والفرنسيين قالوا الكتاب هو السبب. فرنسا قالت مفيش كتاب نهائيا، لغته في أفريقيا وفي المدارس اللي تحت سيطرتها، لبنان وسوريا، وإن كان سوريا فضل فيها بعض الشيء. وجات الإنجليز قالوا لا، فخلينا نموت القرآن بالسوء السمعة. عملوا مدارس أجنبية لأولاد الأغنياء، بس ما يدرسوهمش نفس المنهج بتاع إنجلترا، لازم يكون أضعف عشان لغة الأسياد يتعلموها بس الأسياد. أما البلدان العربية اللي تحت سيطرتهم باكستان والهند وما يلي كلهم درسوا إنجليزي أضعف من مستوى إنجلترا. وبعد كده عملوا المدارس الحديثة وبدأوا يدرسوا الطفل يدخل 6 سنين، وإيه الكلام ده حرام عليكم، الطفل سيبوه يلعب سيبوه يتنطط. فكانت النتيجة إنه الطفل راحت منه أهم فترة في حياته اللي هو بيتعلم فيها لغة. ونجحوا الإنجليز في ضياع الفترة اللي الطفل فيها بيتعلم اللغة الفصحى اللي كان ممكن يتكلمها بطلاقة زي ما أنا وأنت بنتكلم العامية. كانت نتيجة كمان ضاع منه أهم حاجة في الموضوع 50,000 كلمة. وبعد ما بيحفظ القرآن سنة من 6 سنين ل7 بيدرس ال1000 بيت شعر بتاع ألفية ابن مالك اللي فيها كل قواعد اللغة العربية الفصحى. وجدت في فرق كبير جدا ما بين أولادنا وأولاد ما يسمى المتقدم، إنه أولادنا بتتكلم بس اللغة العامية. فحصلت اللغة العامية كلها اللي احنا بنتكلم بيها دلوقتي 3000 كلمة فقط. وجدت إنه الطفل الغربي بيدخل المدرسة حصلته لغوية وهو عمره 3 سنين 16,000 كلمة، في حين انه الطفل العربي في جميع العالم العربي في جميع الدول العربية محصور في اللغة العامية، لغة الأم في البيت. فتخيل بقى ما تقدرش تستخدم وتقدرش تعيش إلا في حدود ضيقة جدا. فلما عرفت المعلومة دي وأنا بدرس اللينغويستكس اتخضيت على أولادنا، خفت عليهم. ولذلك أنشأوا المدارس الأوروبية. انهيار الدولة العثمانية بدأ بتأسيس المدارس في عهد السلطان محمود الثاني والسلطان عبد العزيز، وبإرسال الطلبة الأتراك والمسلمين إلى أوروبا. هذه من أخطاء السلاطين المتأخرين ومن أخطاء السلطان عبد الحميد، أنه كان بيرسل الطلبة إلى أوروبا، وهذه عادة سيئة. كيف أنت تعطي أولادك لدول أجنبية أصلا؟ الصواب والله الأوروبيين عنده علم في الفيزياء أو الكيمياء نحضر أساتذة.
هل نحن شاهدنا الدول الأخرى؟ هل الصين تحضر أبنائها لتركيا ليتعلموا في المدارس التركية؟ هل أمريكا تحضر أبنائها ليتعلموا في المدارس التركية؟ لا طبعا، ما في أحد يفعل هذا غيرنا نحن. تعطي ابنك وأولادك لدول أجنبية يطلعون على دخائل أنفسهم وسرار أنفسهم ويعرفوا هذا الطفل شخصيته قوية، هذا الطفل شخصيته ضعيفة، هذا الطفل نقاط قوته كذا، هذا الطفل نقاط ضعفه كذا، وهذا فيما بعد سيكون وزير ويكون هم مطلعين على كل شيء. وأنا وجدت أنهم يختارون حكام العالم الإسلامي ممن قاموا بتربيتهم وتربية أبنائهم. عندنا جمال عبد الناصر في مصر اللي هو عمل انقلاب عسكري وألغى الملكية، كان في زمن عدنان مندريس. وجدت أن أبوه كان تعلم في مدرسة أمريكية، وهو نفسه اتعلم في مدرسة أمريكية، وبنته أدخلها الجامعة الأمريكية، وفي الآخر كان بيشتم أمريكا في التلفزيون. ما فيش مشكلة يعني أمريكا ما عندهاش مشكلة أن تشتمها في التلفزيون يعني. تمام؟ طيب، فالذي أود أن أقوله إنه يجب تحفيظ القرآن الكريم يبدأ في المدارس من الصف الأول ابتدائي. ويا سيدي في طلبة مسيحيين دخلوهم النصوص المسيحية، نذهب للكنيسة، أنت تتبع هذا حق كل طفل أن يتعلم وفقا لديانة أبويه. فالأب يقول والله أنا مسيحي، أهلا وسهلا، أنت حر في دينك، أنت ما كتابك المقدس ندرسه لابنك، أنت في أي مذهب في المسيحية ندرس لابنك كتبه. وبالمناسبة أنا كمسلم حريص أن المسيحي يكون متدين. أنا سأقول لكم موقف حصل معي. كنت في مصر، كنت صحفي مختص بشؤون القضاء، فقابلت رئيس محكمة القاهرة، محكمة استئناف القاهرة. كان هو رئيس محكمة استئناف القاهرة كان يكون مشرف على الانتخابات في مصر، وكان رئيسها مسيحي. تعرفون أنه رئيس المحاكم في مصر كان يكون بالأقدمية، يعني أقدم قاضي وأقدم سنا يكون هو رئيس المحكمة. فكان هو كان مسيحي اسمه عادل زكي أندراوس. عادل زكي أندراوس. وأنا أجريت معه حوار عام 2009. وجريت انتخابات في البرلمان، وزارة الداخلية الشرطة قامت بالنزول في الشوارع وتمزيق لافتات كان التيار الإسلامي يعلقها مكتوب عليها الإسلام هو الحل. فضباط الشرطة قالوا لا، الإسلام ليس الحل، وكأننا في دولة القرامطة، وكأن الحركة القرمطية التي تأسست على يد حمدان بن قرمط وانشق منها القسم الغربي في سوريا وانتقلوا وأسس القرامطة في الجزائر وتونس، اللي هم اسموا نفسهم الفاطميين لكن كان اسمهم القرامطة. هم اختاروا اسم آخر بعد أن انشقوا عن حركة حمدان بن قرمط، سرقوا كل جهد حمدان بن قرمط. المهم وحتى قتلوا حمدان بن قرمط. والمهم مش عايزين ندخل في هذه القصة يعني. حتى الباطنية لما كانوا يمدحوا شخص يقولون أنه قرمطي. وطبعا حصل عندنا في فيلم برضه في عهد مبارك اسمه ايه؟ القرموطي. تمام؟ طيب المهم فالشرطة نزلت في الشوارع تقول لا الإسلام ليس الحل وتمزق اللافتات. تخيلوا في بلد إسلامي. فأجريت حوارا صحفيا مع رئيس المحكمة المسيحي باعتباره رئيس لجنة الانتخابات. قلت له ما رأيك ما استفعل في قرار وزير الداخلية؟ فقال لي سألغيه لأنه يخالف الدستور، الإسلام هو الحل. فالإسلام يقول لا تسرق، لا ترتكب جرائم، لا تقتل، لا كذا. فليت المسلمون ينفذون ويلتزمون بالإسلام، والمسيحية تقول لا تقتل ولا تسرق، فليت المسيحي يلتزم بهذا. فإذا مرشح مسيحي يريد أن يرفع شعار المسيحية هي الحل فليرفع، والمسلم الذي يريد أن يرفع شعار الإسلام هو الحل فليرفع. فهذا ليس شعار ديني، هذا برنامج. أما الشعار الديني فهو أنه لا تنتخبوا المسيحي أو لا تنتخبوا المسلم. حتى كان في نائب مسيحي اسمه جمال أسعد، لا أعرف كان حي ولا مات حاليا، وهذا كان على قائمة التيار الإسلامي، كان الشعار اللي رفعه الإسلام هو الحل. هذا في انتخابات مصر في البرلمان 1984. المهم المسيحي المتدين هو أفضل مليون مرة من الشيوعي ولا كذا، لأنه هذا المسيحي تستطيع أن تدعو الإسلام. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول خيركم في الجاهلية خيركم في الإسلام إذا فقهوا. يعني اللي معدنه هو عمر بن الخطاب كان معدنه جيدا في الجاهلية فأصبح معدنه جيدا في الإسلام. خالد بن الوليد كذلك، معاذ بن أبي سفيان كذلك. ننتبه لهذا. فهذه هي المشكلة الأولى في التعليم في تركيا، أنه لازم التعليم القرآن الكريم وتعليم الإسلام يبدأ من الصف الأول الابتدائي، بل من سن 3 سنوات. نحن نريد أن نعود لنظام التعليم الذي أنتج لنا السلطان عثمان مؤسس الدولة العثمانية، اللي أنتج لنا صلاح الدين الأيوبي، الذي أنتج لنا عمر بن الخطاب، الذي أنتج لنا أبو بكر الصديق،
الذي أنتج لنا السلطان ياوز سليم، الذي أنتج لنا السلطان سليمان القانوني. نظم التعليم عندما تنتج دول كبيرة يبقى معناها نظم تعليم ناجحة. في الدولة العثمانية وفي تاريخنا الإسلامي كانوا يتعلمون القرآن من سن 3 سنوات، والذي يريد أنه يعلم ابنه لغة إنجليزية ولا كذا بيدخلوا حضانة إنجليزية من سن 3 سنوات، لمجرد أنه يتعلم اللغة الإنجليزية لغة الشارع، يعني حتى ليست لغة علمية، لا لغة في الفيزياء ولا في الكيمياء ولا في النحو ولا في غيره. نحن الآن جربنا النظام العلماني التعليمي في تركيا منذ التنظيمات في عهد السلطان محمود الثاني إلى اليوم، 200 سنة من التعليم العلماني. ما الذي يحدث؟ كل يوم الدولة تصغر، كل يوم هزائم عسكرية للدولة العثمانية، حتى لم يتبقى إلا ولاية الأناضول. ولاية الأناضول اسمها تركيا، لكن هي ولاية الأناضول في الدولة العثمانية. فالتعليم العلماني جعل الدولة العثمانية تتقسم وتتوزع في نظام تعليم فاشل. واليوم تركيا إلى اليوم تقول كركوك تركيا. كركوك تركيا مين يا عم؟ 100 سنة وأنت تقول تركيا كركوك تركيا. كركوك دي تفكرها مثلا عند اليابان مثلا، فتركيا غير قادرة أن تأخذها عند اليابان، بعيدة قوي. لكن كركوك دي تكتشف إنها على الحدود مع تركيا. طيب إذا مدارسك ونظامك وجامعاتك ونظام التعليم عندك لم ينتج لك وزراء ومسؤولين يأخذوا كركوك. أنت بتتكلم اليوم أردوغان رئيس تركيا بنى جيش قوي، أردوغان حرر قرباخ، أردوغان فتح سوريا، أردوغان ذهب إلى ليبيا، أردوغان أرسل قوات إلى الصومال. ومن هو أردوغان؟ خريج مدارس إسلامية، مدارس إمام وخطيب، وليس خريج مدارس أجنبية. أردوغان لا يتحدث الإنجليزية، وإذا نظرت في حكام العالم الأقوياء رئيس الصين لا يتحدث اللغة الإنجليزية، رئيس روسيا لا يتحدث اللغة الإنجليزية، أردوغان لا يتحدث اللغة الإنجليزية. مين اللي فهمنا انه انت لما تعلم ابنك اللغه الانجليزيه انت اصبح الوضع عظيم؟ يعني ابو بكر الصديق ما كان يعرف الانجليزي واسس دوله ضخمه. ابو بكر الصديق في سنتين وقف العالم على رجل. لن يعرف التاريخ الاسلامي ولم يعرف ولن يعرف الى يوم القيامه حاكم في قوه ابو بكر الصديق منذ وفاه الرسول الى يوم القيامه. منذ سنتين، هو كان حكم سنتين ارسل 10 جيوش، واحد الجزيرة العربية 3 مليون كيلومتر. السنة التالية حارب امبراطورية الفرس وهزمها، وحارب امبراطورية الروم فهزمها. يتخيل في سنة يوحد الدولة. وفي تركيا اليوم 40 سنة بيحاولوا يحلوا في مشكلة حزب العمال الشيوعي الكرد. تخيل مثلا السعودية اليوم لو أمريكا والصين يحاربونها معا وتنتصر، والله نقول يعني قائد الجيش ده عبقري ولا رئيس الدولة. هذا أبو بكر الصديق. فنحن نريد أن نعرف النظام التعليمي الذي تلقاه أبو بكر الصديق. ما هو النظام التعليمي الذي خرج لنا أبو بكر الصديق؟ ما هو النظام التعليمي الذي خرج لنا عمر بن الخطاب أو عثمان بن عفان أو معاوية بن أبي سفيان؟ ما هو النظام التعليمي الذي خرج لنا هؤلاء العباقرة عسكريا وإداريا واستخباراتيا وقوة الشخصية؟ لا دخلوا حضانة أجنبية ولا مدارس أجنبية ولا حاجة، ولا جامعة لندن ولا جامعة باريس ولا جامعة برلين. دخلوا جامعة الصحراء والقرآن الكريم، جامعتين، القرآن الكريم وجامعة الصحراء، البدو. هذا النظام التعليمي الذي نريده. يطلع لنا محمد الفاتح، طلع صلاح الدين الأيوبي، وطلع السلطان قطز، السلطان بيبرس، السلطان يوسف بن تشافين رحمه الله. هذا الذي نريده. فيكون هذا بإدخال القرآن الكريم. أمر آخر في إصلاح التعليم في تركيا، مدارس الإمام والخطيب في تركيا هي تبدأ من الصف الرابع. هذا خطأ، المفروض تبدأ من الصف الأول الابتدائي. وبعدين هو أب يريد أنه يرسل ابنه لمدارس إمام وخطيب من الصف الأول الابتدائي. الحكومة لماذا تمنعه؟ تقول لا، لازم بعد الصف الخامس. لماذا؟ يعني وسعوا القاعدة، افتحوا المدارس من الصف الأول الابتدائي، والمدارس موجودة يعني. ثم مدارس إمام وخطيب قليلة أصلا، يعني كي ترسل ابنك لمدرسة إمام وخطيب تحتاج إلى أن تسير 5 كيلومتر، والأب بيذهب للعمل، والأم بتكون وراها كذا ولا كذا، في ظل للأسف أنه العمل منتشر للمرأة في تركيا يعني. فالأم كيف ستوصل أبنائها للمدارس؟ فتكون نتيجة أنه بتلحقوا بالمدرسة المجاورة للمنزل، رغم أنه الأسرة تريد أن تلحق هذا الولد أنه يحفظ القرآن الكريم ويدخل مدرسة إمام وخطيب. فأبسط شيء كل المدارس يتم فتح فيها فصول إمام وخطيب،
يعني هذه الفصول لإمام وخطيب، اللي عاوز يدخل أولاده في مدارس إمام وخطيب، فصول إمام وخطيب يدخلها تتبع المدرسة، ولكن المنهج والكتب التعليمية تكون إمام وخطيب، ويبقى مدير المدرسة هو مدير المدرسة للفصول العلمانية وفصول إمام وخطيب. وفصول إمام وخطيب مسألة أخرى، الفصل بين الأولاد والبنات مسألة مهمة جدا. الولد لما يتربى بجوار بنت يطلع ناعم، بالإضافة أنه هيتحرش بالبنت. يعني عثمان بن عفان رضي الله عنه لما الخليفة الراشد الثالث لما حصل عليه انقلاب عسكري، والانقلابيون بقيادة ملك الأشتر الذي بنوا له مسجد في تركيا وبنوا له مسجد في إيران، لأنه عمل انقلاب عسكري وخائن، فالخائن لازم يعظم ويقام له التماثيل والمساجد باسمه يعني. أما عثمان بن عفان رضي الله عنه فيشتم في كتب التعليم في تركيا وفي الدول العربية، لأن الذين قتلوا عثمان بن عفان ونفذوا الانقلاب عليه هم الدولة العميقة الموجودين حاليا. فلما هجموا عملوا انقلاب عسكري على سيدنا عثمان، هجموا على داره وأشعلوا النار في الباب ورموا عليها كجزء من المعركة لدخول البيت. فقالت له زوجته نائلة بنت الفرافسة رضي الله عنها: يعني أكشف شعري، هخلع الحجاب كي يستحوا. تعلمون في القرى وفي الأرياف وهذا أنه إذا رجلين تشاجرا وفي امرأة هي اللي موجودة تقول والله سأكشف شعري إن لم تتوقفوا عن المشاجرة، فيتوقفان حتى أن هذه المرأة لا تكشف شعرها. شوفوا الغيرة على النساء. فقال لها سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه: والله لقتلي أهون من أن يروا شعرة من رأسك. هذه الأمة التي تبني وتؤسس، وهذا مذكور في كتاب تاريخ المدينة المنورة لابن شبة. احنا عاوزين نظام تعليم هكذا، النظام التعليم اللي كان الأولاد منفصلين فيه عن البنات أنتج لنا السلاجقة، وأنتج لنا المماليك، وأنتج لنا الأيوبيين، وأنتج لنا المرابطين، وأنتج لنا الدولة العثمانية. أما النظام اللي البنات بيجلسوا جوار الأولاد والولد بيتحرش بزميلته، وهذا اعتداء عليها يعني، وهي هذه البنت وهي ضعيفة جسمانيا، معروف أن الكتلة العضلية للمرأة أقل من الرجل. كيف يحدث هذا يعني؟ كيف وزارة قاعدين نقول إبستين بيتحرش بالأطفال، إبستين بيتحرش بالأطفال. طب هي نظام المدارس كلها مصممة على أساس إيه؟ على أساس إبستين. هو الولد يعني لما يقعد بجوار البنت، والولد لما يروح يشوف فيلم في التلفزيون فيه مشاهد مخلة، في اليوم التالي بجواره البنت، ماذا سيفعل فيها يعني؟ وهذه البنت لا تستطيع أن تدافع عن نفسها، ووزارة التعليم تقوم بإجبار البنت، تقول لازم تجلسي بجوار الولد. حاجة غريبة يعني. ما هذا يعني؟ هل هذا محمد الفاتح ربوه مع بنات؟ سليمان القانوني ربوه مع بنات؟ أبو بكر الصديق تربى مع بنات؟ علي بن أبي طالب تربى مع بنات؟ والله لقد جئتم شيئا إدا. فهذا خلاص انتوا بتقولوا احنا علمانية. علمانية يا سيدي في حرية. هذا شعب تركي مسلم، لا يجوز انك تأتي بممارسات تتنافي مع عقيدتي الدينية. أنا عقيدتي الدينية ممنوع إنك تجلس ولد بجوار بنتي، فبعد إذنك اعمل فصول للبنات. هذا حق الشعب التركي المسلم. لماذا هذا الشعب المسلم يتم إيذاؤه في بناته وفي عرضه وفي شرفه، ويجري إجلاس الأولاد بجوار البنات بالقوة والغصب؟ ألا يتم احترام الشعب التركي المسلم؟ إنه المفروض يكون في فصول للبنات. اللي عاوز يدخل بنته في فصول بنات يدخل. اللي عقيدته الدينية إن ولد يجلس بجوار بنته خلاص يخليه ولد بجوار بنته، يخلي بنته مع فصول الولاد. لكن في غالبية الشعب التركي مسلم، ومن حقه إنه وهذه المادة 24 في الدستور التركي. المادة 24 في الدستور التركي تقول إن وزارة التعليم ملزمة تعلم الأطفال وفقا لعقيدة دينهم. فأنت ما ينفعش الإسلام يقول لا يجوز إن الولد والبنت يحتكان جسديا، وإنه ما ينفعش الولد يعبث بجسم البنت، ثم وزارة التعليم تصر. ما هي دي سياسة إبستين. فمتى يتم البراءة من النظام التعليمي الإبستيني؟ أمر آخر أيضا ليت سيادة الوزير التركي يوسف تكين يفعله، هو المدارس الجديدة تؤسس على هيئة مساجد. يعني طوال تاريخنا الإسلامي المدرسة هي المسجد أصلا، فالمسجد هو للصلاة وفيه فصول للتعليم، أو هو نفسه فصول التعليم، حتى كان اسمه شيخ العمود. ومن هذه المساجد خرج لنا كل الدول العظيمة. يوم ما جاءت العلمانية ودخلت في نهاية الدولة العثمانية،
بنوا مدارس لا علاقة لها بالمساجد، بقى المسجد في مكان والمدرسة لازم تبعد الطفل بعيد عن المسجد حتى لا يصلي. نشأ لنا السلاطين الضعاف، نشأ لنا انهيار الدولة، الهزائم العسكرية المتكررة والمتتالية، سقوط اسطنبول، وإلى اليوم تركيا مساحة صغيرة، ولاية الأناضول. فحبذا لو وزير التعليم التركي يأتي بمهندسين ويصممون المدارس الجديدة على هيئة مساجد، المدرسة هي نفسها مسجد. وفيه نموذج جيد جدا في كلية العلوم الإسلامية في جامعة مرمرة. هناك المسجد، والمسجد داخله المكتبة، وداخله المسجد مؤسسة تعليمية. وهذا الذي يجب أن يكون، أنه الجامعة هي مسجد. لكن اليوم كيف يتم بناء مساجد؟ أنا أقول لوزير التعليم الدكتور يوسف تكين، تخيل أنك إذا بنيت المدارس الجديدة بهذه المواصفات وبعد عمر طويل لك تدخل الجنة بإذن الله إن شاء الله، تصبح هذه صدقة جارية لك. كل طالب يصلي تذهب لك حسناته، كل طالب يدخل المسجد، كل طالب يحفظ القرآن، هذه صدقة جارية لك فيه، وإن لم تفعلها ستحاسب عليها. يعني ننتبه لهذا. الله سبحانه وتعالى لما بيوفر للشخص منا ظروف بيحاسبك، هي نعمة ونقمة. يعني ربنا أكرم دكتور يوسف تكين إن أصبح وزير تعليم، فإن أصلح في التعليم وكذا هذه صدقة جارية، أصلح له حسنات. طب وإن كان إصلاحه مستمرا إلى يوم القيامة فله حسنات. يعني احنا بنتحدث عن سيدنا الحجاج الوالي في الدولة الأموية للعراق الذي وضع تنقيط القرآن الكريم، هي صدقة جارية له إلى يوم القيامة. انظروا كم شيخ يقرأ القرآن، كم طفل يتعلم القرآن، كم طفل في تركيا يقرأ القرآن اليوم، والحسنات تذهب لسيدنا الحجاج في قبره في الجنة بإذن الله. انظروا سيدنا عمرو بن العاص لما فتح مصر وغير التاريخ وأدخل الإسلام في إفريقيا. هكذا الرجال العظام ما يفكر في أمور وقتية. وحتى أنا استغربت والله من سيدنا عمرو بن العاص فتح مصر رضي الله عنه. طبعا الباطنية شوهوا تاريخه وزوروه كما زوروا تاريخ السلطان ياقوت سليم. كيف هو كان راجل كبير في السن، كان عنده 80 سنة، ومعاه ابن أبي سفيان كان في معركة الصفين كان عنده 45 سنة. فكيف قبل عمرو انه يعمل تحت قيادة شاب اصغر منه؟ كان المفروض عمرو يقول لا اكون انا الخليفة، لكن هذا زهده، لا يفكر في يفكر في مصلحة الاسلام والمسلمين رضي الله عنه. فكل اليوم كل صلاة كل صوم في مصر وفي افريقيا تذهب الى سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وارضاه. فهذا امر اذا وزير التعليم التركي انشأ مدارس جديدة على طراز اسلامي عثماني، هذه صدقة جارية لك تبقى إلى يوم القيامة. وإحنا بنذهب نصلي في مسجد السلطان محمد الفاتح. لماذا بقيت تركيا مسلمة؟ بسبب هذه المساجد التي بناها السلاطين العثمانيين. فيجب مباني تذكر بأنه هذه البلد مسلمة وليست مدارس إقفاص. المدارس في تركيا اليوم ولا في مصر مدارس إقفاص، عاملين فراخ وحاطين لكل مجموعة من الفراخ قفص يقعدوا فيه بيعلمونا نطلع موظفين. أيضا أرجو من الدكتور يوسف تكين انه يفتح المساجد يحولها الى مدارس، يعني بدل توفيرها على الموازنه والاموال وكذا، ممكن مخاطبه شؤون الديانه ووزاره التعليم تستلم المساجد الفتره الصباحيه وتحولها لمدارس في الفتره الصباحيه. وبالتالي يعني هذه المساجد تركيا فيها 90,000 مسجد، 90,000 مسجد. هذه المساجد اذا فتح فيها 90,000 مدرسه امام وخطيب، انت هتعمل ثوره في تركيا، هتأسس الدوله العثمانيه من جديد. ما هو إما تتوسع وإما تغرق. نحن يجب أن نفكر فيما بعد تركيا. من سيرث تركيا؟ هل سيرث تركيا اليونان وأرمينيا وروسيا وإيران إذا استمر النظام العلماني، النظام التعليمي العلماني، أم تصبح تركيا دولة سلجوقية أخرى، تصبح دولة عثمانية أخرى، تصبح دولة أموية أخرى؟ فماذا بعد تركيا؟ هذا هو يجب أن نفكر في هذا. من سيرث تركيا؟ يرثها امبراطورية عظيمة ولا نقعد نبكي سقطت الأندلس؟ ما هم الأندلس لأنه كانوا مسلمين فاسدين. هؤلاء قعدوا 800 سنة في الأندلس وعندهم، أنت تذهب للأندلس المياه والأنهار والأرض الزراعية كل هذه الأموال ماذا فعلوا فيها؟ ظلوا في منظر الحائط، وكيف سنرتدي هذا وماذا سنضع في العمة هنا، وهل سنضع هنا ياقوتة، وهل سنضع. هذا تفكير سلاطين الأندلس. الناس فاسدة، أحلامهم تافهة زيهم.
لكن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا فكر فيه هل هذا اللون يسير مع هذا اللون، ماذا سأضع في العمامة، في البروتوكول وحرس الشرف، ما فكر في هذه الأمور عمر ولا الرسول صلى الله عليه وسلم. أين اليوم الأهار المادية لعمر بن الخطاب؟ هل عنده قصر الحمراء؟ هل قصر الحمراء أفادنا بشيء في الأندلس؟ لكن عمر الذي لا عنده قصر الحمراء ولا عمر ما ترك آثار مادية، يعني ترك آثار غير التاريخ. الأهم من هذا كله، هذه مسألة مهمة. أمر آخر أطلبه من الدكتور يوسف تكين باعتبارك مؤرخ، كتب التعليم التركية حتى الآن في الصفوف تشتم في الدولة الأموية، وحتى في كليات الإلهيات. وأنا أقول إن هذا خطر على الأمن القومي التركي. وأنا أقرأ هذه الأيام في كتاب اسمه الخلافة الفاطمية في المغرب. هذا الكتاب مؤلف واحد من أحفاد القرامطة، يقول بكل وضوح كيف يأتي شخص من العراق، شخص فارسي كان يسكن في العراق، ذهب إلى بلاد المغرب الإسلامي وحكمها، وبعد كده حتى قتل مشيخ القبائل الذين نصبوه، قال لهم أنا حفيد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأنا المهدي وأنا أتي لكم بالعدل. وبعد كده كون جيش من العبيد واستخدم جيش العبيد في تدمير القبائل التي نصبته. موضوع آخر. ولغى الأنساب، نفس القصص، إلغاء الأنساب، إلغاء القبيلة، وإنه عاوز عساكر بلا تاريخ مرتزقة عبيد. وهو ده اللي حاصل، ان هم بيحاربوا القبيله وبيحاربوا النسب والانساب، وما تعرفش مين ابوك وما تعرفش امك، كلام من هذا القبيل. طيب، فيقول هكذا، يقول الدوله العباسيه فتحت لنا الطريق كي نؤسس دولتنا القرمطيه اللي هو بيسموها الفاطميه، من خلال محاربه المذهب المالكي، لان المذهب المالكي بيمجد في الامويين، يعني المذهب المالكي يقوم على فقه الخلفاء الامويين. الخليفة الأموي قال هذا حلال فهو حلال، قال هذا حرام فهو حرام. وبدل المذهب المالكي أدخلوا المذهب الحنفي. الدولة العباسية قامت بهذا يعني، فقال العباسيين فتحوا لنا نصف الباب، يعني جعلوا المسلمين هناك نصف شيعة. يعني فكر المعتزلة، لأن فكر المعتزلة يقوم على وحدة الوجود، والعقيدة الشيعية كلها تقوم على وحدة الوجود. يعني قال ذم الأمويين، يعني قال ذم الأمويين، هدم المذهب المالكي وإدخال الحنفي مكانه، إدخال عقيدة المعتزلة، وفاة الإمام سحنون اللي هو شيخ المالكية كان جدار صد، تمام، ذم الأمويين، وإدخال عقيدة المهدي. قال إحنا استمرينا ننشط كنشاط سري تماما، إحنا مشايخ بس في المساجد، نجلس نأمر الناس بالصلاة والصوم والزكاة، ولكن نلعن في الأمويين. طبعا لا يستطيع أن يلعب في الأمويين وهو البلد المذهب بتاعها مالكي، لأنه المذهب المالكي يقول الخلفاء الأمويين دول كانوا أمراء المؤمنين وهم هم القدوة قدوتنا، تمام. فالعباسيين غيروا لهم هذا، والمعتزلة نلعب في الأمويين ونقول المهدي. 100 سنة حتى الحكومات لما ضعفت انتهزنا الفرصة واستولينا على السلطة. ألا تلاحظون أن هذا يجري في تركيا الآن؟ أن عندك مشايخ يقولوا الناس صلوا وصوموا ولكن في مهدي هيأتي، مشايخ يقولوا الناس صلوا وصوموا ولكن اللعنة على الأمويين واللعنة على الحجاج واللعنة على يزيد. ليه قتل الحسين؟ هو يزيد لم يقتل الحسين أصلا. طب أنت مالك؟ أنت تركي، إيه علاقتك بشخصين عربيين؟ يزيد والحسين عربيين تقاتلوا في صحراء العرب، ما علاقتك؟ أنت جنكيز خان اللي ذبح ملايين الناس في تركيا بيقولوا جنكيز خان تركي، وإحنا فخورين بجنكيز خان المجرم وبيسموا ولادهم جنكيز خان. طيب يزيد المسكين على فرض أنه قتل الحسين، يعني الرواية الشيعية الكاذبة، قتل 70 واحد، ما يقتلش ملايين الناس مثل جنكيز خان. فلماذا تحب جنكيز خان ولا تحب يزيد؟ الشيخ اسماعيل الصفوي المجرم الذي قتل النساء وبقر بطون، ارتكب جرائم ضخمة. الشيخ اسماعيل الصفوي اللوبي إيران في تركيا كل يوم يدافع عليه. الشيخ اسماعيل الصفوي تركي وليس تركي أصلا، ده طلع هو نفسه بيقول أنا كردي وعمره ما قال لا يشرفنا أن أكون تركي أصلا. أنا جد علي بن أبي طالب، أنت تركي، أنت لدرجة تانية، أنت عبيدنا يا ابني. لا لا لا، ما تقولش كده، احنا راضيين احنا هنكون عبيدك، لأن هو لوبي واحد، لوبي إيران واحد. طب ما هو الشيخ اسماعيل الصفوي مجرم، لماذا أنت مبسوط بيه تقول قتل ملايين الناس وقتل الناس في المساجد، قتل المسلمين في المساجد الشيخ اسماعيل الصفوي؟ يقول لك عادي يعني له أخطاء، ما تعتبر يزيد له أخطاء يا أخي. لكن الشيخ من دول يجي عند يزيد وتلاقيه يتعصب ويتنطط وتشال وتحط. ايه يا شيخ في ايه؟ يا شيخ في ايه؟ لماذا لم تخطب؟ وانا بقول للمشايخ
لماذا لا تخطبون عن مقتل سيدنا عثمان بن عفان ودمه أهم من دم الحسين، وقتل المسكين داخل داره وهو أمير المؤمنين وحصل عليه انقلاب عسكري ومنعوا دفنه 3 أيام، واللي قتلوه أصبحوا قائد الجيش سيدنا علي ملك الأشتر وعبد الله بن سبأ وقميل بن زياد النخعي وزيد بن صوحان وصعصعة بن صوحان، نعد لكم القائمة كلها، ومحمد بن أبي بكر ومحمد بن أبي حذيفة. لكن عند مقتل سيدنا عثمان لا. ليه؟ مكتوب في كتب التعليم التركية ان عثمان بن عفان كان فاسد وكان بيعطي المناصب لاقاربه. ايه رايكم بقى ان سيدنا علي عين 6 من اقاربه؟ عين ابن عمه عبد الله بن عباس ولي البصره، ابن عمه قاسم بن عباس ولي المدينه، ابن عمه عبيد الله بن عباس ولي اليمن، ابن عمه نسيت اسمه الثاني ابن عباس ايضا ولي مكه، محمد بن ابي بكر اللي هو ابن زوجته ولي مصر، وده قتل عثمان بن عفان. 6 ابن هبيره ابن عمته ولي اصفهان. 6 ولاة لعلي عينهم. فلماذا حلال لعلي حرام لعثمان؟ زي احنا بنسأل. فهناك لوبي سري باطني موجود داخل وزارة التعليم، كاتب الكتب التعليم حتى الآن في تركيا، وهدفه الاستيلاء على السلطة. يعني للأسف أنه الشعب التركي المسلم بيستخف في مسألة الأمويين والدولة الأموية، وماله ماتت ونشتمها. طب ما الدولة العثمانية ماتت ونشتمها. هل هو بيشتم الدولة العثمانية؟ مش السلاطين العثمانيين ماتوا في التراب قاعدين كل يوم يشتموا فيهم. لماذا؟ لماذا بتشتم السلطان العثماني؟ لأنه يعبر عن الإسلام. هو لماذا يقولوا السلطان عبد الحميد سلطان الدم وسلطان أحمر؟ مش مات عبد الحميد، خلعت عبد الحميد يا سيدي ومات عبد الحميد. لماذا يشتم السلطان عبد الحميد؟ لأنه يمثل الإسلام، لأنه خليفة الرسول صلى الله عليه وسلم. هو لا يشتم عبد الحميد ولا يشتم ياوس سليم ولا يشتم عمر الخطاب، هو يشتم الإسلام، ولكن لا يجرؤ أن يصارح الناس أن أنا بشتم الإسلام، فيشتم من يمثلون الإسلام. فمن الذي علم الأتراك الإسلام؟ الدولة الأموية. من فتح البلاد تركستان؟ الدولة الأموية. ثم كان هؤلاء الأتراك جيش الدولة الأموية، ومنهم بطال غازي المدفون في تركيا حاليا، اللي هو قائد أموي، قائد القوات الخاصة في جيش الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان سنة 80 للهجرة، وظل في هذا المنصب 42 سنة حتى استشهد عام 122 للهجرة. أنا أعد فيديو حالا عنه بإذن الله إن شاء الله حلقة. فأنت معنى إن أنا أفتح كده كتب التعليم في بلد وأجد فيه شتيمة للأمويين، أو في المساجد البكاء على الحسين واللعنة على يزيد في المسلسلات بدون مناسبة ولا مناسبة، معناها أن هناك لوبي من القرامطة يعمل في تركيا حاليا وسوف يستولى على السلطة. أردوغان حاكم قوي، ما فيش مشكلة، ننتظر 2 3، جاء بعده حاكم قوي ننتظر 5 سنين، وبعد ذلك نسقط الدولة. طيب من المسؤول عن هذا؟ كل من يسمعني وفي يده الإصلاح ولا يصلح، أنا خصيمه أمام الله سبحانه وتعالى، وسوف يحاسبك الله إن كنت تركي ولا عربي. لأنه بعد 20 سنة لما هذا اللوب القرمطي يستولى على الحكم في تركيا ويبدأ يرتكب ويفتح لك سجون صدنايا زي اللي فتحها القرامطة في سوريا في عهد بشار الأسد، واللي بيحصل في اليمن، واللي حصل في مصر الفاطمية، وفي مصر محمد علي من القرامطة مؤسس مصر العلمانية، أنت سيحاسبك الله عن كل طفل وعن كل امرأة وعن كل إنسان بريء تعرض للتعذيب والقتل، لأن أنت في يوم سمعت واحد اسمه صابر مشهور ولم تهتم بكلامي. فأنا بقول لك ابحث، لأنك مجرد ما تسمع كلامي أنا أقمت عليك الحجة أمام الله سبحانه وتعالى. فيجب أنه هذه الأمور يكتب تاريخ حقيقي، ليس حبا في الأمويين والعثمانيين. أنت لا كلامك يزودهم ولا ينقصهم. يعني السلطان ياوس سليم في الجنة بإذن الله، اشتم فيه زي ما أنت عاوز، هذا الله سبحانه وتعالى لن يغير، لن يقول له اخرج من الجنة ادخل النار، لأنه في واحد حاقد حاسد قلبه غل على الإسلام بيشتم في السلطان ياوس سليم. فربنا مش هياخد بكلامنا، ولكن أنا بقول ربنا هيحاسبنا إن إحنا بنزور في تاريخ الأمويين، بنزور في تاريخ سيدنا عثمان، بنزور في تاريخ الدولة العثمانية، وبنقول لها والله ده ماضي. لما يخرج واحد يكتب على تويتر في تركيا هذه الأيام أن السلاطين العثمانيين كانوا يمارسون الفاحشة مع الحيوانات وكانوا بيمارسوا اللواط، هو نفس هذا الشخص لو كتب هذا على وزير في الحكومة، لو كتب هذا على وزير الصحة، الشرطة هتلقي القبض عليه وتدخله السجن. يقول له كيف تهين وزير الصحة؟ طب والسلطان العثماني هذا اللي مات أليست له حرمة؟ أليست حرمة الأموات أعظم من حرمة الأحياء؟ فبأي حق استباح أعراض السلاطين العثمانيين والحكومة التركية تتفرج
بأي حق يستباح سمعة وعرض أمير المؤمنين خليفة رسول الله يزيد بن معاوية رضي الله عنه. قالوا قتل في عهد الحسين. ما سيدنا علي قتل في عهده خيرة الصحابة من أفضل؟ قتل طلحة والزبير. وهل أخذ القصاص ممن قتلهم؟ لا، علما أن الصحابة غالبيتهم رفضوا يبايعوا سيدنا علي بالخلافة أصلا، وقالوا مجلس الشورى ينعقد ويختار الزبير خليفة، يختارك أنت خليفة، وهذا مذكور في صحيح البخاري. ولكن لوب القرامطة يخفي عنا هذا. مش حافظين صحيح البخاري؟ صحيح البخاري ألم يقل عثمان بن عفان أنه خير الصحابة بعدي هو الزبير بن العوام، وأن الزبير هو الأقرب والأحب لرسول الله، أحب لرسول الله من علي بن أبي طالب رضي الله عنهم. لماذا كل هذا يخفى؟ اليوم في تركيا وفي العالم الإسلامي يجري تدريس أن هناك مذهب خامس اسمه المذهب الجعفري. أولا، الشيعة عقيدة وليست مذهب. يعني كي نفهم، المذهب ده مسألة سلوكية، المذهب قانون. يعني الحلال ايه، الحرام ايه. يعني تركيا فيها مثلا، الصين فيها قانون من يقتل عقوبته الإعدام، وروسيا فيها قانون من يقتل عقوبته الإعدام، وفي أمريكا كذا. طب وفي الفقه الإسلامي المالكي والحنفي والشافعي والحنبلي من يقتل عقوبته الإعدام. هي نفس اللي موجودة عند الشيوعيين وعند المسيحيين، يعني نفس العقوبة. لكن هنا الفقه ليس اعتقاد، لكن هو الشيوعية. كيف بدأ الله الخلق؟ من خلق الكون؟ الشيعة تقول لم يخلقه أحد. الإسلام يقول لا، خلقه الله. المسيحية يقولون خلقه عيسى. هذه اعتقادات غير الفقه والقانون. طيب التشيع اعتقاد. يعني كيف ينظر الشيعة لله؟ هي مختلفة، دي مسألة ما لهاش علاقة بقى بالناحية الفقهية. المهم، أنا بقرأ كتاب الإمام البخاري التاريخ الكبير عن المذهب الجعفري. المذهب الجعفري ينسب لمن؟ لجعفر الصادق، اسمه جعفر ابن محمد ابن علي ابن أبي طالب، حفيد سيدنا علي. فالإمام البخاري في كتابه التاريخ الكبير كتب تحت جعفر ابن محمد كذا، كتب ضعيف، والبخاري لم يروي عنه كلمة بالمناسبة. فأنا صدمت. يعني ده احنا اللي مسمين نفسهم مشايخ مسلمين السنة يقولوا جعفر والإمام جعفر ويأتي البخاري يقول ضعيف ويرفض نقل حرف. لم يروي البخاري حرفا في صحيح البخاري عن جعفر. أبو حنيفة لم يروي حرفا عن جعفر. مالك لما الدولة العباسية جلتته دخل 7 روايات لجعفر. محمد بن الحسن الشيباني تقريبا جاب 3 روايات لجعفر فقط. طب أين فقه؟ فبحث هل جعفر ألف كتبا ولا كتاب، علما أنه العلم لا يقبل في الدولة الأموية إلا إذا كان لك كتاب. يعني ما يقول لك عن أبو هريرة، يعني عن كتاب أبو هريرة. لو أنت يا أبو هريرة مش مؤلف كتاب، الدولة لا تأذن لك بالجلوس في المسجد. لازم تكون مؤلف كتاب ولازم تحفظه. عن عروة بن الزبير لازم يكون لك كتاب. الأحاديث الموضوعة جت منين؟ من الدولة العباسية اللي هي قبلت أحاديث من الشارع. واحد كل روايات المهدي كلها لم تداوم في الدولة الأموية أبدا. هتجدوا أول من أدخل رواية المهدي في الكتب عبد الرزاق الصنعاني ومؤرخ الشيعة، وبعد أحمد بن حنبل. طب حديث المهدي أول مرة جرى تدوينه، هل تم تدوينه في زمن الصحابة؟ لا. تم تدوينه في زمن التابعين؟ لا. فدي نقطة أساسية. طيب فجعفر أصلا ده متأخر. جعفر ولد في الدولة الأموية وتوفى في الدولة العباسية 148 هجري، وليس له أي كتاب. بل إن كل الروايات التي موجودة في كتب المسلمين السنة لجعفر كلها تدور حول روايات ضعيفة جدا وقليلة جدا، وتدور حول صحابيين فقط. جده علي بن أبي طالب رضي الله عنه وجابر بن عبد الله الأنصاري، صحابي جابر اسمه جابر، انتحلوا الشيعة فقط. جعفر لا يروي كلمة عن أبو بكر، ولا يروي كلمة عن عمر، ولا يروي كلمة عن عثمان بن عفان، ولا يروي كلمة عن عبد الله بن عبد، ولا أي حاجة. يعني هو جعفر، يعني أنا وأنا لست متخصصا، أنا بروي أكثر من جعفر، والله بكلمكم جد. أنا لا أعرف، يعني أنت لو جعفر بيحضر في المسجد كل يوم الجمعة ويسمع، كان يعيش في المدينة المنورة وبيسمع الخطبة على المنبر، المفروض تكون روايته أكثر من هذا. فأنا يعني إيه ما موضوع جعفر؟ يعني لا في له كتاب ولا له مرويات ولا يعني ما في أي حاجة خالص. يعني جعفر واحد مسلم عادي وأقل من العادي في المستوى المعرفة الدينية يعني. المهم، طيب لماذا بقى غالبية الفرق الشيعية تنسب نفسها لجعفر؟ فأنا وجدت
يعني لما تفتح اي كتاب للشيعة تجد يقول لك عن جعفر، عن جعفر، يقولوا ابو عبد الله، ابو عبد الله اللي هو جعفر يعني ابن. المهم يعني حتى لا يقولون عن علي بن ابي طالب، ولا يقولون عن الحسن ولا عن الحسين، لا عن جعفر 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 جعفر. طب ما تاخدوا عن علي. فانا فوجئت انه في زمن الدولة الاموية هي لم تسمح للشيعة بالتأليف. الدولة الاموية لم تسمح يعني بمعنى ايه؟ بمعنى في تلك الفترة اللي كان يشتم في الصحابة اللي كانت الدولة الأموية تلاحقه، حتى جاء الخليفة الأموي عمر بن عبد العزيز. لما جاء عمر بن عبد العزيز هو قال للشيعة اتفضلوا اعملوا اللي انتم عاوزين تعملوه، يعني يعتبر، ومن هنا بدأ سقوط الدولة الأموية. ولذلك عمر بن عبد العزيز هو الإمام العادل، هو الإمام كل هذه دعاية قرمطية يعني، وكأنه كان معاوية ظالم. كل خلفاء الأمويين حذائهم أحسن من عمر بن عبد العزيز. عمر بن عبد العزيز قال لا نسحب الجيش من الأندلس. عمر بن عبد العزيز سحب الجيش من المصيصة. المصيصة مدينة أضنة حاليا في جنوب تركيا. وفي واحد خلي انت كده رئيس تركيا يسحب الجيش من اسطنبول ولا يسحب الجيش من ديار بكر، تكتبوا عنه في التاريخ ايه؟ هذا عمر بن عبد العزيز يعني. هو في ده راجل يسلم دولته وارضه لدولة اخرى؟ هو عملها عمر بن عبد العزيز. المهم مش عاوزين ندخل في هذه القصة. فلذلك مدحوه بتاعه، هو شخص يعني ماله. انا ارى يعني عمر بن عبد العزيز كان يصلح شيخ في كتاب لا اكثر ولا اقل، ما يصلحش والي بصراحة يعني. المهم فبدأ مسألة بناء الأحزاب والتنظيمات اللي هتهدم الدولة العباسية بسبب سياسة عمر بن عبد العزيز ومن جاء بعده. لما قامت الدولة العباسية كان بتحصل عليها ثورات من عامة المسلمين. عامة المسلمين في ذاك الوقت اسمهم عثمانية، مسلمين عثمانية، يعني يؤيدوا الأمويين، يؤيدوا عثمان بن عفان. واللي بيأيد عثمان بن عفان بيأيد السيدة عائشة وطلحة والزبير ومعاوية وعمرو بن العاص في صفين، ويروا أن علي رضي الله عنه أخطأ وأن علي خاض في دماء المسلمين. هذا مذكور في صحيح البخاري، اللي هو مش عايز ادخل في المذكور في صحيح البخاري يعني الوقت لا يتسع. المهم فكانوا يقولوا للعباسيين انتم اغتصاب للسلطه، انتم مشاكل ضخمه. وطبعا مقارنه للسياسه الخلفاء العباسيين وخيانتهم وغدرهم بالخلفاء الامويين اللي كان عندهم رحمه وتسامح. والامويين كان يعني حاجه ما تقرا تبكي والله في تاريخهم يعني ما هؤلاء الناس يعني من زمن الصحابه. صدق رسول الله خير القرون قرني. فهذا قرن الدولة الأموية، خير القرون قرني ثم الذي يليه ثم الذي يليه ثم يفشو الكذب. ففعلا جاء في هو القرن اللي بعده اللي فشل هو دول القرامطة يعني. فاللي حصل انه الدولة العباسية جاءت بمشايخ بالقرامطة وأجلستهم، هيصبح فيما بعد اسمهم القرامطة، وأجلستهم في المساجد وبدأوا يضعون الروايات وينسبونها لجعفر. فأنت هتجد جعفر، في جعفر عند الشيعة الإسماعيلية، وفي جعفر هو في نسخة أكثر من نسخة من جعفر. ففي جعفر عند الشيعة الإسماعيلية، وفي جعفر عند الشيعة النصيرية، وفي جعفر عند الشيعة الجعفرية، وفي جعفر عند الشيعة الزيدية. وكل جماعة عملوا نسخة لهم من جعفر ومواليد جعفر وكتبوا الكتب. فهنا حضراتكم يتضح، هل جعفر عنده كتب؟ لا. هل جعفر أصدر فتاوى؟ لا. يا جماعة احنا بنقول ادي الكتب موجودة وقولوا لنا اين فتاوى جعفر، علما انه ولا احد في المدينة المنورة هل جعفر اصدر احكام في الفتاوى ولا في الكذا ولا ابدا على الاطلاق. علما ان احنا في الاسلام عندنا يعني فتاوى مالك، فتاوى ابو حنيفة، فتاوى الشافعي، فتاوى احمد بن حنبل، كلها لا قيمة لها الا اذا كان يقول ما هي فتوى مالك ولا فتوى ابو حنيفة ولا فتوى الشافعي ولا ابن حنبل، هذا لازم تكون فتوى ابو بكر الصديق اصلا، لازم تكون فتوى الخليفة. وهي القاعدة كده في الفقه، لا يحق الخليفة الجديد أن يفتي فتوى تخالف الخليفة السابق. ولما جاء علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأصدر فتوى في العراق بأنه أمهات الأولاد اللي هي الجارية إذا حملت تباع، يجوز بيعها، فقاضي العراق وقضاء العراق عبيد السلمان قالوا لا، فتواك تخالف فتوى عمر بن الخطاب، فلا يجوز، لا يحق لك تلغيه، لأن عمر جمع الصحابة اللي عنده أصدروا فتوى، خلاص بقت مبدأ قانوني، هي المحكمة العليا. فأصلا فتاوى مالك، فتاوى أبو حنيفة، فتاوى الشافعي لازم تكون مطابقة. هم أصلا مالك وأبو حنيفة اللي يقرأ الكتب بتاعتهم هي ما فتاوى مالك ولا فتاوى أبو حنيفة. هتجد هم كلهم يقولون نقلنا هذا من دفاتر الدولة في فتاوى أبو بكر وفتاوى عمر وفتاوى عثمان وفتاوى الخلفاء، وهذه دفاتر دولة الخلافة الراشدة ودفاتر الدولة الأموية.
فالمهم الذي أقصده الشيعة عقيدة، فرقة اعتقادية وليست مذهب. لذلك لما ترجعوا في كتب التاريخ الإسلامي هتجدوا كتب إيه؟ كتب المقالات. المقالة هي يعني كتب العقائد، يعني كتب العقائد. نقول مقالة مثلا حمدان القرمطي، مقالة كذا، مقالة القرامطة كذا، مقالة المسلمين السنة كذا، يعني اعتقادهم. هذه كتب المقالات. أما كتب الفقه موضوع آخر. كتب الفقه قصة أخرى، ده كتب قانون أصلا للقضاة اللي شغالين في المحاكم. تمام. فنحن، أنا أقول هذا قد يجري تغيير هذا أو لا يجري تغيير، وأنا أعرف طبعا أن الدولة العميقة لها طلبات، لكن أقول هذا ربما بعد 10 سنوات 20 ربما لا يأتي من يقول ما أقوله لمدة 50 سنة، الله أعلم. فأقوله كي أتركه بعد أن عشت ونمت. فقد يأتي وقت يستطيع وزراء التعليم كتابة الأمور الصحيحة كما كانت في العصور الأولى في الإسلام. إن إحنا أصلا عندنا ثلاثة مذاهب لا أكثر ولا أقل، المالكي والحنفي والشافعي تجميع الاثنين. والأحمد بن حنبل نفسه ما قال أنا عندي مذهب، ده مذهب عالم حديث ليس حلال وحرام يعني. المهم لا أريد أدخل في هذا. المهم الذي أختم به للدكتور يوسف تكين، أن الله سبحانه وتعالى أعطاك نعمة كبيرة كي يختبرك بها. هذا المنصب أنت أحسنت وأحدثت ثورة وتحية احترام وتقدير لك، ولكن أنت أمام الله عند السؤال والمحاسبة. إذا أنت عندك 10 أخطاء وأصلحت 5 ونحن نصفق لك، لكن الله سبحانه وتعالى قد يقول لك كان بمقدورك أن تصلح 7 أخطاء ولكن لم تصلحها. فهذه مسألة جدا مهمة. أنا لا أعرف إلى أي مدى هو يمكنه الإصلاح. في الآخر نظام التعليم في تركيا مرتبط بأوروبا وأمريكا بصراحة، لأنه أوروبا وأمريكا بتتخذ قرارات بشأن التعليم في تركيا وعقوبات اقتصادية وكلام من هذا القبيل. فإلى أي مدى الظرف الدولي يسمح أنه أنت تصلح الله أعلم، لكن أنا أقول ما لدي. وقل يا جماعة من يعرف صديق تركي يرسل له هذا الفيديو، كل من يعرف شخصا في وزارة التعليم يرسل له هذا الفيديو، عسى أن يصل. والفيديو طويل معلش أنا آسف، وانتوا بقى بلخصوا يا جماعة الله يخليكم، أعمل إيه في نفسي. أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت، وأرجو منكم الاشتراك في القناة بالضغط على هذا الزر. وهنا فيديو أنا عملته زمان عن دور تحفيظ القرآن الكريم في تنمية العقل كما تقول الدكتورة سهير السكري. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا لي رجاء من الإخوة جزاهم الله خيرا الذين ينشرون فيديوهاتي، أرجو منكم الصورة يعني بهذا العقال، يعني اللي يفتح أي قناة أو كذا يعني لا يأخذ هذه الصورة بهذا العقال، وبإذن الله إن شاء الله هصور صورة أخرى بالعقال الأبيض للقناة الإخبارية.